هنقول ما تزعلش. ليها معنى. انت ممكن تكون بتحس بألم، بس مش اللي قدامك مش عارف ايه اللي انت حاسس بيه. انت ممكن تكون تعبان قوي ونفسك من كلمة حد جنبك يحس بيها، فلما بيبادلك نفس المعنى اللي في خيالك فانت بترتاح ان في حد جنبك حاسس نفس الاحساس اللي انت بتحسه، وده نادر. فمن هنا ما تزعلش، عمر ما حد هيحس بيك غير نفسك، علشان نفسك هي اللي عايشه بيك وعايشه فيك وعايشه ليك. كله عايش حواليك، كله عايش جنبيك، بس نفسك هي اللي عايشه معاك وعايشه بيك وعايشه فيك. فمن هنا ما تزعلش. لما تفضفض وتتكلم وفي كلامك بيبان ان انت بتتكلم وانت بتتقل، ما تزعلش. لما تضيع قلبك ووقتك وجهدك ومالك على احلى احلام حياتك، ما تزعلش. ما تزعلش علشان انت كنت حاسس كل حاجة كنت بتعملها. ما تزعلش علشان انت عمرك ما كنت مستني مقابلها. ما تزعلش علشان انت كنت دايما صافي قوي في نيتك. ما تزعلش علشان طبيعي جدا عمر ما كانت غدر في حسبتك. فصدقني ما تزعلش. عمر ما في عمل خير بيروح، وعمر ما في عمل شر بيروح. ومسير الدنيا هتيجي ومسير الدنيا تروح. مسير الدنيا تيجي ومسير الدنيا تروح، وساعتها هيفوقوا عند اللزوم. فما تزعلش، تزعلش. الدنيا موجودة ودوارة وخيرها وشرها دايمين. موجودة الدنيا ودوارة وخيرها وشرها دايمين، ودي أحلى حاجة في الدنيا إن خيرها وشرها دايمين، علشان ساعتها تبقى قادرة الأيام تبين أنت كنت مين. فما تزعلش، ما تزعلش. وبعد ما الدنيا تلف وتعرفي معناها وتعرفي قيمة إنك ما كنتيش معايا، وساعتها يبقى حلمك منايا، ساعتها بس هبقى في ظهرك، هبقى في ظهرك. عارفه ليه؟ علشان عمري ما هخلي الدنيا تلف عليكي زي ما لفت بيا. هبقى في ظهرك بس عمري ما هبقى في وشك، وساعتها بنتي ما تزعليش.